واحد النكرة كتقول لهم ما نديرش feat مع ايلي، alors que ايلي براسها ما غديرش feat معاك يا النكره. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، باش تهضري على ايلي، ايلي هي البنت الوحيدة اللي دفعت الراب المغربي في 2018. donc باش تهضري عليا بديك الطريقه، انت عارفه مزيان شحال لحستيني في البداية ديالك، وباقيين عندي les messages وكلشي، باقي عندي كلشي وما بغيتش نبقى. هادشي اللي كدوزي منه انت دابا، انا راه دزت منه ساليتو شحال هادي وطلع ليا في راسي. من الاحسن اختي تفاداي تجبديني في شي حاجه، sinon راكي عارفه شنو يقدر يطرا. وهذا ماشي المرة الجاية غتجبديني، راه غتشوفي وجه اخر. فكرة رجعي غير ال chaîne للرايس بعدا اللي سرقتي. باش تجي انت النكرة تقولي لهم ما ديريش feat معايا، وشكون قال لك انا غندير معاك feat؟ شكون انتي؟ شكون انتي؟ كما شفتوا في story اللي قبل، المش ملي ما كيوصلش اللحمة كيقول راها خانزه. donc اختي، الا ما كنتش كنعطيك وقت ولا كنتي بغيتي تعاشري معايا واحد الوقيته وانا ما عطيتكش وقت وبقيتي شاده في قلبك، ما تجيش برنامج.